Bonjour. نكفي اليوم بالشابتر 2 fraction page 51 partie 3 d'explication. نحكي عن فكرة réduction des fractions au même dénominateur. يعني كيف إذا كان في عنا 2 ou plusieurs fractions de dénominateurs différents كيف بنعملهم عندهم même dénominateur. بهاي الباراجراف عم بيقول لي pour additionner, soustraire ou même comparer des fractions, il faut que les unités soient partagées en parties égales et les parties égales sont exprimées par le même dénominateur. يعني لحتى نعمل addition أو soustraction أو comparaison يعني plus ou moins أو comparaison plus grand plus petit ou égal للفراكسيون لازم هودي الفراكسيون يكونوا عاملهم بارتاجي لبارتي ايجال يكون في عندهم بارتي ايجال. هالشي معناته انه لازم يكون في عندهم ميم دينوميناتور يعني عندهم من تحت نفس النمبر. Pour réduire deux fractions au même dénominateur, il faut multiplier les deux termes de chaque fraction par le dénominateur de l'autre. لحتى نعمل ميم دينوميناتور لاثنين فراكسيون لازم نضرب الاثنين فراكسيون بالدينوميناتور كل فراكسيون بالدينوميناتور تاع الفراكسيون الثاني. حنشوف هلا من خلال الاكزامبل شو معنات هالحكي اللي عم نحكيه. عندنا هذا الاكزامبل باج 52. soit à réduire les fractions 2 sur 3 et 4 sur 5 au même dénominateur. عندنا هون اثنين فراكسيون اللي هن 2 sur 3 et 4 sur 5 ما نعمل لهم ميم دينوميناتور. مثل ما شايفين هون الدينوميناتور هو 3 وهون الدينوميناتور 5 en deux dénominateurs différents. كيف بعمل لهم ميم دينوميناتور؟ باخد اول فراكسيون هي 2 sur 3 بضرب الترم اللي إلها يعني النيميراتور والدينوميناتور بالدينوميناتور تاع تاني فراكسيون. يعني 2 sur 3 بضرب ال 2 بضرب ال 3 بالدينوميناتور تاع تاني فراكسيون اللي هو 5. يعني بحط ال 2 sur 3 بضرب ب 5 فوق وب 5 تحت بيطلع عندي 10 sur 15. برجع باخد تاني فراكسيون هي 4 sur 5. ال 4 sur 5 الترم اللي إلها النيميراتور والدينوميناتور اللي هو ال 4 وال 5 بدي اضربهم بالدينوميناتور تاع اول فراكسيون يعني بدي اضربهم بال 3. 4 sur 5 بضرب ال 4 ب 3 وال 5 ب 3 بيطلع عندي 4 fois 3 12 5 fois 3 15. صار في عندي هون اثنين فراكسيون اون دو ميم دينوميناتور هي صار عندهم نفس الدينوميناتور 15. هلا بقدر اعمل لهم مثلا سوستراكسيون بقدر اعمل لهم اديسيون بقدر اعمل لهم كومباريزون لانه صار في عندهم نفس الدينوميناتور. بهاي الطريقه بنعمل ريدكسيون او ميم دينوميناتور. برجع بنعيد انه باخد اول فراكسيون بضرب الترم اللي لها بالدينوميناتور تاع تاني فراكسيون باخد تاني فراكسيون بضرب الترم اللي لها بالدينوميناتور تاع اول فراكسيون. طيب pour réduire plusieurs fractions هلا اذا كان في عندنا plusieurs fractions مش une fraction deux fractions 3 4 5 fractions au même dénominateur on multiplie les deux termes de chaque fraction par le produit des dénominateurs des autres fractions. يعني بضرب اثنين ترم هون اخذنا بس انه هيدا الدينوميناتور. بينما اذا كان في عندنا اكثر من فراكسيون بضرب الدو ترم لكل فراكسيون بالدينوميناتور تاع باقي فراكسيون. مثلا exemple soit à réduire les fractions 1 sur 4 2 sur 5 4 sur 9 en deux dénominateurs différents. هون عندنا 4 5 9 نعمل لهم ريدكسيون او ميم دينوميناتور. بيجي شو بعمل؟ باخد اول فراكسيون اللي هي 1 sur 4 وبضرب الترم اللي لها بالدينوميناتور تاع تاني فراكسيون وبالدينوميناتور تاع تالت فراكسيون. يعني 1 sur 4 بدي اضرب ال 1 وال 4 ب 5 وب 9. بيجي بضرب ال 1 اول شيء ببلش بالدينوميناتور 4 فوا 5 اللي هو الدينوميناتور تاع تاني فراكسيون فوا 9 اللي هو الدينوميناتور تاع تالت فراكسيون. ضربت تحت ب 5 وب 9 يعني فوق بدي اضرب ب 5 وب 9. بعمل الملتيبليكاسيون طلع عندي 45 sur 180 نضربهم ببعض هون. تاني فراكسيون اللي هي 2 sur 5 2 sur 5 بدي اضرب الترم اللي لها بالدينوميناتور تاع الفراكسيون الباقيين يعني بال4 وبال9 بحط 2 sur 5. ال5 ضربناها بال4 وضربناها بال9 يعني فوق كمان بدي اضرب ال2 ب4 وب9 على طول. نحن الشيء الاوبيراسيون اللي بنعملها على الدينوميناتور بدنا نعملها على النيميراتور لحتى تحافظ الفراكسيون على الفالور اللي لها.
من بعد ما نعمل الملتيبليكاسيون بيطلع عندي 72 sur 180. troisième fraction عندنا 4 sur 9 اللي هي هذا. الدينوميناتور هو 9 بدي اضربه ب 5 وب 4 وكمان بدي اضرب النيميراتور ب 5 وب 4. 9 فوا 4 فوا 5 ضربنا تحت الكاء 9 ب 4 وب 5 يعني فوق بدي اضرب النيميراتور اللي هو 4 نضربه كمان ب 4 وب 5 بيطلع عندي الفراكسيون بتصير فراكسيون ايكيفالونت. هون عم نستخدم فكرة الفراكسيون ايكيفالونت مثل ما شايفين هي 80 sur 180. صار في عندي 3 فراكسيون دو ميم دينوميناتور اللي هو 180. بهذا الشكل نحن بنعمل فراكسيون او ريدكسيون او ميم دينوميناتور.